سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. راني رجعت لكم اليوم فيديو جديد على القناه ديالي. وشنو اليوم جبت لكم كونسيبت جديد. اليوم ما جبت لكمش غسالة تاع طياب ولا، اليوم راني جبت اون ليست كما نقولوا، لا ليست تاع الدروس اللي تحتاجها اي بنت جزائريه. كما على بالكم طفله كي تخطب بيان سور elle doit préparer toute une liste تاع الدروس. اي دوكو sûrement يتلفوا لها باسكو على بالنا حنا البنات مع التقلاقيتو. دونك حبيت نعاونكم بهاد لا ليست ديالي اللي درتها ليا، اللي طبقتها انا في نفسي، وحبيت نعاونكم بها تاني باسكو على بالي بلي هاد لا بيريود تاع الجهاز فيها تقلاق ويدخلوا لك واش لازم ندي واش ما لازمش ندي، في من نسبق واش ما نسبقش سورتو. دوكو مع هاد لي بري كيما نقولوا اللي راهي فريمون بزاف غاليه في كاع لي كوتي، كلكو سوا الكوتي تاع لا ليتري تاع لا لينجري، الجهه اللي تروحي ليها سي شير. دونك حبيت نعاونكم بهاد لا ليست اللي درتها ليا بلا ما نطول الهضره بزاف عليكم. نبداو على بركه الله. نبداو لهنايا. انا عندي جو في لا ليست تاع الدروس ديالي اللي درت جي ديفيزي لا ليست كما نقولوا على دي بيتي دوسيي ولا دي بيتيت ليست كما راكم تشوفوا لهنايا. من قبل ما نبداو لا ليست، اول حاجه درتها انا في الدروس ديالي هي المصحف كما نقولوا باش يبارك لنا ربي سبحانه في الجهاز هذا وباش تسهل عليك. دو بريفيرونس تشري مصحف ميم tu vas avoir besoin après في دارك، مصحف وزربيه الصلاه بيان سور، ومعاها طقم الصلاه اللي تصلي به. واني درت جوست من تحت اول حاجه تشريها هي لا سيري تاع لي فاليز ولا مالات. كيما على بالكم لي سيري دو فاليز جينيرالمون يجو فيهم ثلاثه، الكبيره لا موين والصغيره، ويجو معاها دو مالات. انا كي رحت نشريها جبت جوست واحد لا مالات، ما عنديش ندير بزوج. دونك جو كونساي كي تشريوها نون سولمون تبقى منكم وان شير كي تنقصوا وحده، اون بليس دو سا ما عندكم واش ديروا بزوج. باغ كونطخ لي فاليز تحتاجوهم باش كي تشرو الدوزان ديالكم تخبوهم لداخل نون سولمون على الغبار، ومام باش يكونوا بيان اورغانيزي. جو هكا الحاجه اللي تشروها ترموها لداخل وتكوشيوها من لا ليست تنحوها. الان انا كيفاش درت لهنايا جدي ديزي كما قلت لكم الدروس ديالي على عده اجزاء. عندنا الدوسي تاع الفراش كما راكم تشوفوا لا ليتري، وعندنا الملابس الداخليه لا لينجري، ونفوتوا الحوايج. عندنا الحوايج تاع الخرجه والحوايج تاع الدار، وبلا ما ننساو لي غوب دوكازيون باسكو نحتاجوا على بالكم بلي عندنا مناسبات لا سوسيتي الجيريان. دونك نحتاجوا دي غوب بور سو جور دوكازيون. وعندنا تاني مستحضرات التجميل فيما يخص الكوزميتيك، لي زاكسيسوار، لي شوسور ولي ساك تاني. وعندي لهنا ان اوتر دوسيي درت فيه اوتر كما راكم تشوفوا شغل صوالح واحد اخرين اللي نسحقوهم. وعندنا تاني بلا ما ننساو لي كادو دو لا بيل فامي كما على بالكم حنا معويدنا لا ماري تدي معاها دي كادو للناس دارها. مي كاينه حاجه من قبل ما نبدا بلا ليست هذه تاع نهار اليوم، حبيت نقول لكم حاجه كو دو بريفيرونس ما تكلفيش روحك اكثر من اللي تقدري عليه. دو بريفيرونس شري على مقدورك وما تقوليش زعما كذا ولا الناس باسكو الناس يهضروا. دونك دو بريفيرونس ما تكلفيش روحك فوق طاقتها. ديجا كيما نقولوا ربي سبحانه لا يكلف الله نفسا الا وسعها. ربي سبحانه وما يكلفش اي الانسان اكثر من طاقته. الوغ لا ميم انت ما تكلفيش روحك اكثر من اللي تقدري عليه. الوغ نبداو بلا ليست هذه تاع الدروس. كما قلت لكم انا لهنايا جي مونسيوني كل نيسيسار كما نقولوا، حبيتي تضيفي عليها ضيفي، حبيتي تنقصي كما نقولوا هذاك الشيء كل واحد حر. مي انا لهنا جي مونسيوني كو لو نيسيسار. دايوغ جي با مونسيوني لا كونتيتي تاع اي حاجه، حطيت برك واش لازم. ابري انت يقعد لك الاختيار. بون نبداو لهنايا بلا ليتري بالفراش. انا هنا جي مونسيوني ان كوفولي شيك و كوفولي سامبل. واش حاب يقول كوفولي شيك كيما نقولوا كلكو سوا كي تشوري ولا كي تكون عندك مناسبه لازم يكون عندك ان كوفولي لي يكون بريزونطابل. وكيما على بالنا بلي لي بري ديالهم غاليين عفوا سا اونتر 6000 7000 حتى ل 23 24. دونك انتي والمقدره الشرائيه ديالك كون تقدري تدي واحد تقدري تدي زوج على حساب المقدور ديالك. كوفولي سامبل سي بور تو لي جور. كيما على بالكم هذوك لي كوفولي اللي جو غاليين في لي بواط ايتو ما تقدريش تفرشيهم تو لي جور، نون سولمون يفسدوا من الغسيل، اون
en même temps ما تقدريش تفرشيهم tous les jours يجينيو. ومن بعد لهنايا avant de passer les couvertures كما قلت لكم الكوفرولي كاين لي كوفرولي اللي يجوا خشان اللي تيوتيليزيهم في الشتاء وكاين اللي يجوا رقاق تيوتيليزيهم في الصيف. كما قلت لكم تقدري تشري اللهم بارك سينو دي واحد من سي با اوبليجي تدي بزاف. ومن بعد نفوتو لي كوفرتور الكوفرتات كما نقولوا حنايا. انا لهنايا ما نكذبش عليكم جو ديسيدي نشري وحده تكون شيك شابه بيسكو مالغري تو في العرس بمسي يدخلوك دي كادو يتو ما حاش تدخلك حاجه شابه بزاف بيسك لي بري تالمون شار ابار لي بروش بيان سور. دونك دو بريفيرونس تشري وحده تكون مليحه. لو غاست هادوك سامبل يدخلوك في عرسك كما نقولوا اذا درتي عرس بيان سور على بالكم مع الكوفيد هدايا. دونك كما قلت لكم ومن بعد كوات تاني بيسكو على بالكم بلي نحتاجو لي كوات كما رانا كما نقولوا في بيت الاسره ايتو. دونك لا ميم شوز ابري المارياج تحتاجي لا كوات. درت اوسي دغاشيك اللي تستعمليهم كما نقولوا في الصيف هكذا في المناسبات ولا كي تكوني عروسه جديده تقدري تدي واحد زوج على حساب القدره ديالك. انا لهنا جي با مونسيوني لا كونتيتي كما قلت لكم في الاول بيسكو كل وحده على حساب مقدورها. لهنايا الدغاشيك حاجه اللي تكون شابه بزاف. اي بور لي دغا بور تو لي جور هنايا جو كونساي قد ما ديتو لي دغا قد ما ملاح باسكو حين تستعملوهم حين تبدليهم يوميا سورتو لا ماريي لا حتروح في الصيف على بوزوان تبدل شاك جور. نروحو تاني الان لي كوسان تحتاجي لي يكونوا ريكتانغولير ولا يكونوا كاري. انا لهنا جي مونسيوني دو ما حبيتش نكتر منهم. دونك درت زوج اللي يكونوا مستطيل وزوج اللي يكونوا مربع وبلا ما ننساو المسند. هذاك الشيء تاني. نفوتوا الان لي ريدو. انا لي ريدو انا راني جي مونسيوني ريدو بلس بانو ودرت ريدو سامبل. واش حب يقول ريدو تاع الشورى كيما نقولوا لي يكون كلاس اللي تشوري به تو وتدي معاك ريدو سامبل باش كي تنحي هذاك تغسليه ولا ديري هذاك ريدو سامبل و دو بريفيرونس تدي واحد يكون كلاس واحد يكون سامبل ميم باش تبدلي باسكو دي فوا تكون لا شامبر ديالك سامبل وما تكونش كومبليكي. وسي تحتاجي لي ديسون دو لي هنا نتيوم تقدري تدي واحد تقدري تدي زوج ليسونسيال سا ريست عندها ريلاسيون بالمقدور ديالك. ومن بعد تاني عندنا لهنا التابي سي با نيسيسير يعني سي با اوبليجي ابار سي لا شامبر ديالك كبيره بيان سور ولا تاني اللي تكون اللي عندها دارها وحدها. انا هنا لا ليست تاني درتها او ديبي كما نقولوا اللي تكون مع ناس دارها. باغ كونطخ اللي تكون في دارها وحدها تقدر تضاعف مع هاد الفراش اللي راني درت انا هنايا وتضيف عليها كيما نقولوا الدغا تاع اون بلاص اللي تكون وحدها. جو كونساي تدو معاكم اون سيري ولا دو تاع اون بلاص باش كيجوك لي انفيتي تو وتدي تاني الشورى للصالون والتابي تو سكي كونسيرن لو صالون. باغ كونطخ اللي تكون مع ناس دارها جو بونس الا با بوزوان لتو سا. aussi j'ai mentionné لهنا لي سيرفيت سرابط. هنا تحتاجي سرابط اللي يكونوا كبار اللي يكونوا موين واللي يكونوا aussi pour لي سيرفيت انتيم. تحتاجي aussi لهنا في التروسو ديالك كان ستيد بان وبلا ما ننسى لهنا جل مونسيونيتهم نسيتهم ما قلتهم لكمش لي كوفر كوسان هذوك اللي يجوا كاري صغار ديكوراسيون اي تو. تحتاجوا des différents couvres. تحتاجوا aussi les jetés هذوك les coussins اللي يجوا genre papillon et tout اللي يجوا rectangulaire هما يجوا صغار. تحتاجوا aussi les plaids. هنايا صاغست انتي والقدره الشرائيه تاعك ما تقدريش عليهم كما نقولوا ما تكلفيش روحك فوق طاقتها. انا لهنا لا ليست راني مديت لكم اون ليست كما نقولوا ايكونوميك درت لكم فيها لو نيسيسير جي با مونسيوني لا كونتيتي ابري سي افو دو شوازير. لهنا نفوتو ديريكتومون لا لينجري. في لا لينجري كيما على بالكم نحتاجو لي زونسامبل اللي يكون من فيهم لي سوتيان لي سليب اي تو. تقدري ديري دي زونسامبل كوم تقدري تشريهم كل واحد وحده لي سوتيان ولا لي براسيير لي سليب لي سترينغ اوسي يجوا وحدهم. تحتاجي اوسي لي بوستيي هنا جو كونساي تكثروا منهم مع لي سوفيتمون باسكو تسحقوهم بزاف جور تبدلي بهم. تحتاجي اوسي لي نويزات لي بيجاما لي جو بوستيي شورت. تحتاجي لي روب دو شامبر كلكو سوا تاع الشتا ولا تاع الصيف لي جو قصار تحتاجي منهم باش تبدلي بهم. تحتاجي اوسي لي فوزو لي شورت لي كيمونو
ولا واحد تاع الكيمونو للصيف وتحتاجي ان بينوار للشتاء. نفوت ديريكتومون بور لي توني دوكازيون. كيما على بالكم احنا لا سوسيتي الجيريان شاك فوا كاينه مناسبه، هذا عرس، هذا ختانه، هذا كيما نقولوا وعده، هذه زيدت، هذه كذا، هذه كذا. دونك vous avez besoin les tenues d'occasion. انا لهنا j'ai mentionné la première c'est la robe kabyle. كيما على بالكم انا je suis de Tizi Ouzou, donc لهنا c'est nécessaire de prendre une robe kabyle. تحتاجي un caftan simple. D'ailleurs je vous conseille de تشريو juste un caftan simple, c'est pas la peine الكافتون هذاك تاع تصديره ولا puisque la majorité اللي نعرف par l'expérience ديالهم غير اللي تقول لك رميتو في الخزانه puisque tellement جاي شارجي وثقيل ما تقدرش تلبسوه في لي زوكازيون. وسي تحتاجي ان جابادور لهاد المناسبات، جابادور اللي يكون شباب. وسي تحتاجي اون روب كلاسيك كي تكون مناسبه هكذا في الشتاء كلكو سوا اون روب ولا اون تونو، سي با اوبليجي روب، تقدر تكون اون تونو كلاسيك افيك بونطالون فيست. ديجا نتيا tu as besoin d'une كيما نقولوا لا جورني فاش ديري لاكت ديالك تقدري هذيك هي لا تونو دو كلاسيك اللي ديري في الجهاز تاعك. وتحتاجي وسي لي روب دوتيس، لي روب دوتيس اللي تستعمليهم هكذا في العيد كي تروحي لعند الناس دارك، كي تجيك لوستك، كي تروحي لداركم. تحتاجي وسي ملايه ولا عبايه، جوغ هذاك الحجاب اللي يزيدوه من الفوق كي تروحي للعراس ولا يجو عبايه، جوغ عبايه تكون شابه بريزونطابل. Et pour les tenues de sortie كيما راكي في داركم شوفي لي بوزوان ديالك لا كي تحتاجيهم في داركم هذوك هما اللي تديهم معاك. انا لهنا جي مونسيوني روب جوب شوميز اوتون كو دايره حجاب، دونك هادو هما لي بوزوان ديالي اللي نسحقهم في التروسو ديالي. وسي درت بونطالون جينز كلاسيك على حساب واش تلبسي نتيا، كيما نقولوا ما تبعديش على المحيط ديالك ولا واش راكي ديري كيفي داركم، سينو هكذاك تتلفلك. ما تشريش حاجه تا با لابيتود تلبسيها ولا تا با لابيتود تابليكيها، باسكو نون سولمون سي ان شونجمون كي تروحي لدارك وتزيدي تبدلي عليك كيما نقولوا صوالح تا با لابيتود دو لي بورتي ou bien ديريهم. Donc je vous conseille concernant les tenues de sortie déjà même les tenues ديالكم اللي يكونوا جدد وماشي كيما نقولوا مازالهم اكسبتابل تقدري تديهم معاك في التروس ديالك، سي با اوبليجي يكون كلش جديد. J'ai mentionné aussi liquette, pull, tricot, عبايات، حجاب، aussi manteau ولا جيلي ولا فاست. هنا على حساب واش تلبسي نتيا، manteau ولا لا فاست للشتا، لي جيلي هكا لي دومي سيزون، عبايات حجاب للبنات اللي دايرين حجاب. sinon les autres un pantalon un pull وهي فرات. il faut être simple. نفوتو لهنايا لي توني دو ميزون. انا لهنا سيباريتهم درت توني ديتي، توني ديفير، ودرت لي توني دوتومن اي دو برينتون. كيما على بالكم مي بريسك سي لا ميم شوز، جوست لازم يكونوا ديفيرون. لازم لك جبات تاع الشتا، جبات تاع الصيف، جبات اللي يكونوا هكا دومي سيزون اللي تلبسيهم في الربيع وفي الخريف، ولازم لك لي بيجاما. هنايا اللي تتزوج في الصيف جو كونساي صح تدي هكذا تاع الصيف اون كونتيتي تيوتيليزيهم. باغ كونطخ تاع الشتا ما تديش حاجه كبيره، لانه جايه في الشتا كي تكوني في دارك وتشري ما حيش يغلقوا الحوانت ولا سي با لا فان دو موند. مي باغ كونطخ تاع الصيف مليح ليك باش تبدلي. واللي تزوج في الشتا تاني لو كونترير دو بريفيرونس تدي هكا لي روب تاع الشتا، لي بيجاما تاع الشتا، لي تريكو، لي سوبول باردون، ولي شوسيت، لي با كامل تكتر منهم. باغ كونطخ جبات تاع الصيف تدي زوج ولا ثلاثه، ابري كي تكوني في دارك تقدري تشري. نفوتو لهنا للكوسميتيك. الكوسميتيك كيما نقولوا لو بوين سي ان بوين essentiel في التروسو ديالك. انا لهنا جي مونسيوني لا ليست نيسيسير، ابري سا ريست نتيا واش تدي معاك. انا لهنا مونسيوني صابون، لي كوتون تيج، درت فازلين اوسي، لا كريم سولير، كريم هيدراتونت والجيل انتيم، درت بونسمون لينجات، لي سيرفيات باسكو تسحقيهم، لي موشوار، لا بروس ا شوفو، الكوتون، درت لا بروس ا دون، دونتيفريس، ديودورون، ريحه وستيك. هذا اون سكي كونسيرن الكوسميتيك. نفوتو للماكياج. الماكياج انا لهنا درت معاهم مرايه كيما على بالكم تحقي في مرايه صغيره اللي تجي في الساك باسكو في لا شامبر كوم ما حتكون عندك.
درت shampoing, درت gel douche pardon, après shampoing. En ce qui concerne le maquillage, درت لهنا fond de teint, liquide et poudre. درت aussi mascara, الغسيل مع eyeliner ou les crayons bien sûr. Après les rouges à lèvres, ça reste les couleurs اللي تutiliزيهم. Je vous conseille ما تكتروش منهم puisque avec le temps يفسدوا. De préférence تكوني à jour à chaque fois تشري مع جديد. درت le farage ou pardon, fard à paupières, une palette. Il suffit pour moi je pense il suffit تدي une palette تكون شابة و classe. خير ما تكتري زوج ولا ثلاثة هادوك صغار. De préférence تدي وحدة تكون فيها كامل واش تسحقي لي كولور لي تutiliزيهم. Aussi درت primer fixateur. لهنا لتحت درت pinceau de maquillage. Bien sûr tu as besoin les pinceaux باش تماكيي. L'anti-cerne surtout البنات اللي كيما انا j'en ai tellement besoin de l'anti-cerne. انا déjà chaque jour لازم لي نوتيليزيه surtout مع السهرة والخدمة دونك تسحقيهم. le vernis pardon pour les ongles dissolvant تاعو. وهاد الماكياج كامل والكوسميتيك tu vas avoir besoin de pochettes فاش تديريهم. واحدة de préférence تكون les crèmes, واحدة تكون الماكياج, واحدة تكون les pinceaux pardon, les crayons. نفوتو les chaussures. انا لهنا les chaussures راني ما كترتش، راني حطيت دي sous-titres هكذا كيما راكم تشوفوا. وكيما قلت لكم وكيما même si peut-être راني نعاود في la même phrase mais quand même ça reste الحاجة اللي تutiliزيها وتستعمليها. الحاجة اللي كي تشوفي روحك تابليكيها في داركم اديها معك. كيما لهنا لي ساك باغ اكزومبل، كاين اللي يحبوا لي غران، كاين اللي يحبوا لي ساك اما، كاين اللي يحبوا هذوك لي ساكوش صغار. سا ريست نتي واش تيوتيليزي. مي باغ اكزومبل طفله اللي تكون خدامه جو فو كونساي تدي ساك كبار، تدي لي بيتي ساكوش هكذا لي سورتي عفوا، ولي ساك الكبار للخدمه. اي بور لي شوسور pour les chaussures تسحقي les chaussures soirée. هنا ça reste على حسب les tenues soirée اللي عندك en ce qui concerne les couleurs، mais ما تكتريش منهم. les chaussures simples pour tous les jours، كاين اللي تحب les escarpins، كاين اللي تحب les chaussures avec talons، كاين اللي تحب les chaussures les جوبلا، كل وحده واش تحب. aussi les baskets، les bottes، les godasses، les sandales تاني هنا j'ai pas mentionné هذا وين تفكرتهم. les sandales للصيف bien sûr، les bottes للشتا، les godasses aussi، و les baskets pour tous les jours هكا. les pantoufles والبلاير هادو تاع الدار، هنا انتي والقدرة الشرائية ديالك. aussi كما قلت لكم les pantoufles والبلاير هادو ديال الدار، هادو اللي تستعمليهم في الدار bien sûr. ومام البلاير تقدري تدي معاك هادوك لي جوا شابين لا سورتي يتلبسوا بالعبايات كيما نقولوا خرجه خفيفه، وتحقوا مع لي روب دوتيس اللي تستعمليهم في الدار. هنا براسك انا بدينا نلحقوا لا فان تاع لا ليست ديالي تاع تروسو. لهنا اوتري اكسسوار. هنا بوتيتر تشوفوا لو تيتر صغير وما فيهش بزاف، مي سي فريمون تري شير. كيما على بالكم نسحقوا لا ساكوش دو بان اللي تجي فيها الكاسه، الحبل، طاسه هذيك تاع الحمام، سله تاع الحمام اوسي. تحقي ان ساكوش دو كوتور اللي تجي فيها السيزو، يجو فيها الخيوط، لي باري اللي يجو فيها لي زيبانغل، المساسك اوسي. كوم تحقي ليسور بابيليس، سيشوار، فير ا ريباسي، ou l'appareil d'épilation كيما هذيك تاع الواكس. ça dépend واش غاتيوتيليزي. اللي غاتيوتيليزي لي كريم ديبيلاسيون دونك تدي معاها لي كريم. تحقي aussi agenda مع un stylo quand même هكا pour écrire des recettes, pour mentionner des trucs essentiels, genre c'est des cahiers journal. et pour les accessoires انا لهنا j'ai mentionné bague, collier, bracelet. هنا اللي تقدر تشري لوغ، ما على بالكم لوغ وغالي، هذا يقعد دان بوين كيما نقولوا كل وحده والقدره ديالها. اللي قدرت تجي لوغ اللهم بارك، اللي ما قدرتش سي با لا فين دو موند. تحقي اوسي لارجون. حنا عندنا سي نيسيسير بلا روب كابيل بلا كيور هكذا. يونا دي موتيف، يونا دي تروك لا فانتيزي تحقيهم. اوسي او سكي كونسيرن لا ديكوراسيون عفوا
قبل ما نفوتو لا ديكوراسيون تحقي لي شوشو لي زيلاستيك تاع لي شوفو المساسك لي سورتيت هادو كامل تيوتيليزيهم في الشعر. لهنا انا لي تروك تاع الديكو ما راني ما مونسيونيتهمش في لا ليست باسكو سا ريست او شوا. كاين اللي تحب تدي معاها كيما نقولوا لي فلور، كاين اللي تحب تدي معاها هكايا دي بوجي اي تو دي تروك هكا ديكوراسيون كيما راكم تشوفوا لهنا. سا ريست هادوك او شوا، انا هادو نخليهم فيغ لا فان كامل. شفت روحي قادره نشريهم اللهم بارك ما لحقت عليهم نورمال سي با لا فان دو موند. aussi le truc le plus essentiel c'est les cadeaux pour la belle famille. les cadeaux اللي تديهم للعروسه الناس دارها كيما على بالكم لازم لا بيل مير، لازم لو بو بير، لو بو فرير، لا بيل سور. دونك هاد العاده اللي كاينه كيما نقولوا في كل العائلات الجزائريه كيما على بالكم. انا لهنا عندي جوست اون بتيت remarque. انا جو بونس le geste qui compte c'est pas la peine de prendre une grande chose اللي تكلفي روحك كيما نقولوا كتر مساحات تعيشيت في الكريدي تو. انا بو موا حاجه سامبل لو جيست كي كونت. نقدر ندي حاجه شابه و avec un bon prix اللهم بارك. شت روحي ما نقدرش عليهم كيما قلت لكم تمشي على قد جيبك. ولهنا نكونوا لحقنا لا فين تاع لا فيديو تاع نهار اليوم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم. نتمنى ان شاء الله على فيديو تاع نهار اليوم تكون عجبتكم. نتمنى ان شاء الله نكون خفيفه عليكم. وهاد لا ليست جون سوي سور بلي كاين بزاف بنات يحتاجوها سورتو اللي تكون هذا وين بدات دير التروسو ديالها. جو كونساي ديري اون ليست هكذا اشاك فوا الحاجه اللي تشريها وتنحيها من طريق تكوشيها. دونك لهنا ما بقى لي غير نقول لكم ديروا لي جيم على الفيديو ديالي، بارطاجيوها avec vos amis et vos familles. تبقاو على خير. à la prochaine.